شنو هذا؟ والله والله العظيم، يعني الواحد ولا يشجع المنتخب التونسي ويدو على قلبه، يا ربي ما ناكلوش 7 8 5 باهين، 4 5 باهين عادي، شنو المشكلة؟ ما نستانسنا بيهم. عندنا حارس يعني في 3 مباريات ضارب 11 بونتو، في باله هكا يقف في ال cage وبرا. عندنا مدافعين يعني كيما الطالبي ما شاء الله سنوات في المنتخب، لكن وصل المستوى ما عادش يتحسن، هذاك هو نقطة ضعف فاتحة، ورغم ذاك هو ال pilier نتاعنا في ال défense الى اخره. السخيري الرجل الخفي كما يتسمى في المنتخب التونسي، المرة هذه ما كانش خفي الحقيقة، قام بدوره واهدى المنافس هدف، وكان تقريبا في كل الكرات اللي تخرج من المنتخب التونسي حطمها. راني خذيرة يعني دعوة شر مسيك، جاء المنتخب التونسي كل partie ضرب 5، يعني فما ملاعبي ياسين العياري كل ما يمركي بونتو يزد، مسلم هو طلع قال يزد يحمد في ربي، الحمد لله ما اخترتش تونس، مش يزد في ربي خاطر فرحان اللي مركا كاو، لا في نفس الوقت تقول الحمد لله اللي اخترت السويد، على الاقل ما يخسرش ب5 ويربح ويتألق والى اخره. فاليري اللي هو مدافع ايمن، يعني صدقني لا رينا لا دفاع لا هجوم. علي العابدي اللي عنده الفورمة غايبة عنده اشهره، le rêve de tout entraîneur بن حميده ما شاء الله عليه قام بدوره على اكمل وجه، يعني خلانا نحلموا بالكوابيس كما حبينا واشتهينا. ونختمها بصبري اللموشي الشيخ حيفا، صبري لاس فيغاس، صدقني انا متاكد اللي مدلس شهادة تدريب، ما فماش كلام، مدلس شهادة تدريب، والراجل يدرب فينا بال ChatGPT، راهو حاله حليله. انت باش تعرف مدرب ضايع ياخو joueur يبدل له ال poste نتاعو، كل ما يعمل هكا تعرف entraîneur ضايع. خويا ان شاء الله المباراة 1000 في المنتخب التونسي في كأس العالم ضد اليابان ما ندخلوش للتاريخ من أوسع أبوابه وتكون لنا فضيحة أخرى. ويزي 5 باهين، علاش 5 باهين؟ لا 7 لا 8 لا 9، وربي يسترنا وكهو.